اهلا البنات ومرحبا بكم معايا. انا خارجه كنتمشى سمحوا لي شي مره هكذا كنخرج نتمشى طبيعه وصافي. ما عرفتش واش تعجبكم. ايوا هادشي اللي كاين. كنتمشاو شويه كيف ما قلت. مره ماشي مره مهم مره في اليومين ولا. ايوا هادشي حنا وصلنا للسد. المهم هاد السد هذا ما بعيدش، كنبغيو نتمشاو شويه كيف ما قلت. الواحد كيطلق رجليه وكيف ما قلت ماشي مزيان. نورمالمون اليوم كانوا كيصيدوا الحوت لان الموسم ديال الصيد مطلق، ولكن ما شفت حتى شي حد واقيلا حيت مشاو. كان كيوقف مع الخمسة ولا ما عرفتش، حيت مع دابا الطوارئ كتوقف مع السبعة. كاين اللي مثلا تيجي بعيد هكا كيمشيو كيف ما كتشوفوا. هذه الطبيعه هنايا بانت لكم شي حاجه، اشجار والغازو. وي tu veux qu'on passe par là? allez. الريح كيف ما كتشوفوا اليوم الريح صراحه البرد. المهم الواحد تيلبس المونطو. حتى كنا بدينا نلبسوا صراحه الحوايج البرد، هو عاود يرجع الريح. يلا كنسي لي كانار سون با لا. شتي نضربوا الدوره. ولا ما ميرسي. الي صراحه كاين الريحه، هذيك الريح اللي كيكون بارد. يلا نو اجت لبوبي. ديك الريح اللي تيكون بارد تيضرب الوجه. اتنسيون والي انا مازال كندور مازال زعما كندور على السد. مازال ما كملناش. هو الكنار اللي قلت لكم هو واحد، ثاني راه هو البرك. وي والي وي باش كيشوفوا شي حد كيتسموا جايين الحيت باش تعطيهم مثلا، باش يعطيهم واحد ياكلوا. انا كنجيبهم هكذا كيف ما قلت لكم اليوم. والدوره هي تسهلات مرة اخرى ان شاء الله عاود نمشيو نديرو رياضه ولا شي حاجه في الغابه، عاود نبين لكم. اهلا البنات ومرحبا بكم معايا. اجيو نوجدوا ديسير اللي ساهل وما كياخذلكش الوقت. دابا غادي انا كندير لا كريم باتيسري. هاد لا كريم هذا اللي وجدت وما بينت لكمش الفيديو، سمحوا لي. وغادي نقول لكم المقادير دابا. على البوطه كديري 3 د الملح د البيضه، ماشي البيض غير الملح، وكديري معاه 100 غرام د السكر وكتخلطيه حتى كيرجع بيض شويه. من بعد غديري نص يطرو ديال الحليب، كتكبيه بشويه فوق الخليط وكتخلطي.
ونعاود لكم المقادير. قلت 3 د المحض البيض كتخلطيه مع 100 غرام د السكر. من بعد حيت نسيت ما قلت لكمش هذه، من بعد كتزيدي 2 معالق ديال الطحين ديال الذره ناشا. ومن بعد قلنا ملي كيتخلطوا كيرجعوا بويض كتزيدي الحليب شويه بشويه، نص سيطرو، وكتبقاي تحركي مزيان بالخلاط حتى كياخذ هذا الشكل هذا. صافي كتخليه يبرد وكتجيبي لي فخوي اللي قطعناها، لي فخوي اللي قطعناهم. فانا قطعت الفريز وقطعت التفاح والبنان، وكيبقى الاختيار لكم كيف ما قلت لكم. فممكن تزيدوا دي فخوي دوطخ، المهم نتوما على حسب الذوق. ومن بعد كتزينيهم بسميتو بلي فخوي سيك كيف ما قلت. ممكن ديروا القرقاع وديروا الزبيب وديروا مثلا هذا المشماش حتى هو اللي كيكون سيك، اولا المهم لي فخوي سيك كيجيو مزيان فوق هذا. ولا ديروا لا كريم شانتي. انا درت لا كريم شانتي من الفوق. اسمحوا لي ما بينتلكمش الصوره، واني انا ما درتش لي فخوي سيك، قلت كيف ما قلت لي لا كريم شانتي. وصافي هذا الشكل النهائي كيف ما كتشوفوا. وكديروه يبرد، ولا ما بغيتوش ديروه يبرد فماشي مشكل، كيمكن لكم تخليوه يبرد برا حتى كيبرد هاد لاكريم على خاطرو. وصافي من بعد كتقدموه هكذا كيف ما كتشوفوا. فهو ديسير ما كياخذش وقت كيف ما قلت لكم. صافي كتقطعي لي فخوي وكديروه مع لاكريم، يعني كيجي ساهل. وهذا الديسير الثاني اللي هو لا طارت او بانان. هاد لا طارت هذه كتجي فين، يعني انا ما درتش هاد المره هذه، ما درت فيها ما درتش زعما فيها سميتو ما درتش فيها الخليط، وانما قبضت ملعقه ديال هذا ديال الطحين وخلطتها مع معلقه ديال السكر اولا 2 معالق السكر 2 معالق الطحين. كيف ما درتو القد ديال الطحين ديروا القد السكر. كتخلطوهم وكديروهم هكذا كديروهم فوق هاد الورقه لافايتي. وصافي وكتبداو ديروا سميتو ديالكم البنان كيف ما قلت لكم قطعتوه دواور هكذا، وكتبداو ديروه هكا حتى كتعمروا لاطارط. وصافي من بعد غادي ديروه في الفران على 230 درجه اولا 220. صافي واحد مده 20 دقيقه هكذاك ولا 25 دقيقه ما كاملاش. صافي كيطيب كيف ما كتجي قلت لكم كتجي فين ما كتجيش زعما كغا ولا هذا. وهذيك سميتو ديك السكر مع الطحين البنان ملي كيطيب كيطلق هذاك الجو ديالو فوق الطحين وديك الشيء والسكر. وصافي كيجي مزيان كتاكلي كيجي مزيان ورائع. يمكن لكم تجربوه. هذا الشكل النهائي ديالو. وهادو كانوا 2 ديسير ديال اليوم، وبصحه والراحه.